اسمعي، هاك غسلي هاد التريكو، روح غسلي وحدك. علاه ما عندكش انت يديك ولا يديك مكسرين ولا فيهم الحنه؟ كي نقول لك غسلي شدي وبلعي فمك، ما تكثرش الهضرة لا نكسر لك راسك. اي ما تعيطش عليا، مانيش الخدامة تاعك. كي نقول الخدامة تاعك ثم حل فمك، قولي وراس يماك نخلصك. شدي اجري. تحب نغسله لك؟ خلصني 200,000. ايه لا، خاص غير تضربيه. رفدي بلي غا وضربيه، هاك ضربيه. هذا راه خوك، هذا راه الراجل تاع الدار، هذا راه السند تاع الدار. غدوه من غدوه تلقاه غير هو في كتافك يا البغلة. انت ربي عطاك غير هذاك اللسان، هاك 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 يلعب هاك. يما راه حاب يدير عليا ركبه، راه يحقر فيا. وين حقرك؟ ومن بعد اذا قال لك غسلي لي قشي، كي ما تغسليلوش انت شكون يغسل؟ يروح عند الناس البرانيه يقول لك اغسلي القش، اغسلي وبلعي، يقول لك طيبي لي، طيبي له وبلعي. هذا راه الراجل تاع الدار من بعد بابك يا الحماره يا الكلبة. انا ربيتكم هكذا، mais لازم نعاود لك التربية. انت بعد 20 سنة على سعدي وعدي نعاود نربي. ما نغسلش ما نغسلش ما.